كيما شفتوا يظهر لي وجيعه قاسية، معناتها كي تقبل بونتو في الدقيقة 89 وقت اللي انت كنت مقابله كامله، volume de jeu كل عندك، possession de la balle عندك، les meilleures occasions عندك، الحقيقة توجع برشا و تتحس. معناتها حبينا نبداو ال saison avec une victoire في بلادنا ضد équipe اللي باش تلعب على الصعود، لكن كيما شفتوا من بداية اللقاء، من الشوط الاولاني، الحقيقة كنا نوفيو الماتش. من الشوط الاولاني كنا خير منهم على جميع المستويات، ضغطنا عالي، les meilleures occasions كانت لينا احنا، ثلاثة ولا اربعة كنا نجموا نسجلوا منهم. في les duels كنا حاضرين، في افتكاك الكره معناتها كنا efficaces، ما كانش فما فرص كبيرة للمنافس في الشوط الاولاني. عندنا بينالتي زاد دقيقة لعب ما زفرهالناش l'arbitre، donc كي ما تماركيش وكي تجيك فرص معناتها ما تكونش ناجع قدام ال cage وما تحطش كره في الشبكه، toujours تقعد معناتها tu n'es pas à l'abri. deuxième mi-temps معناتها la meilleure occasion زاد جاتنا اللي نحن لحمزة جويني. deuxième mi-temps كامل ما شفناش الخصم معناتها في الهجوم، بالرغم اللي هو بدل طريقه اللعب نتاعو. الحقيقة توجع، معناتها الهدف كان ساهل برشا، معناتها ça se voit. معناتها en plus que ça on était en supériorité numérique وقت ال touche، 3 ضد 2، تعداو بها، معناتها عمل ال centre، طلع بالراس، ماركاها. ما يلزمناش نحسبوا منها الهزيمة هذه، لازمنا نكملوا نخدموا، قاعدين نخدموا، ما هي الا الجولة الاولانيه، ان شاء الله نعوضوا في المقابلة الجاية في بلادنا ضد المهديه. والاولاد ما يلزمهمش يتمسوا sur le plan moral، عملنا مقابله، عملنا match plein الحقيقه، نعاودوا نتفرجوا فيه ونشوفوا الاغلاط نتاعنا ونصلحوا، وان شاء الله الجاي خير ان شاء الله.